معكم يونس خالي موح، ان شاء الله اللي حيكون معنا guide هو وعمي جمال. donc هو حيفهمكم l'itinéraire اللي حنجوزو عليها كامل. هنا رانا تيزي ن كويلال، le parc national de Djurdjura. donc خالي موح يفهمكم كاع الطريق اللي حنجوزو عليه. انا اقول Bon voilà. C'est une randonnée vers Ath Ouaman. Depuis la forêt, ديروا تيزي ن كولال، من بعد la descente نكونو directement سيت وعبال، من بعد نوغال la boucle نفا directement سيت علاوه. un groupe ما شاء الله. امين. لا لا، je دير مكان. يونس، ça va؟ لاباس الله، الحمد لله. ال brouillard اليوم، ما شاء الله اليوم. حالة هايلة. اه top. برودة. اه والله برودة. خير سخانة. يا تحية الشتاء، vive الشتاء. bon الا واقو سواطاس اللي هو مازال تتكاث وتحبس لان c'est glacial يجرس، mais y a pas d'empêchement باش كنكمل l'itinéraire نا، نكمل la randonnée نا، بس نكمل jusqu'au bout. وكي l'objectif، la volonté اللي قتلي quoi. Hein؟ Un petit peu à l'abri. اه. ها ودخل ليه. نمشي عند la piste تاع la piste، حبس، ترجع من هنا بسرعة تمشي. le fameux عمي الزهير يبغي les justement يبغي les risques، يبغي la distance كبيره، ما يبغوش les petits raccourcis.